السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معكم شهر الخزيمي أنا طالب من كلية اللغة العربية مع اتصالا أقدم لكم هذا التقرير مباشرة من ملعب جامعة علوم إسلامية ماليزيا يوسي حيث تقام حاليا بطولة كرة القدم بين كلية في أجواء ممتلعة بالحماس وهتافات المشجعين امتلعت المدرجات بالجماهير المتحمسة وتبدو ألوان الكلية المختلفة واضحة في كل زاوية من زوايا الملعب ووفقا للجهات المنظمة تشارك ثماني كلية في هذه البطولة وستستمر المباريات حتى الساعة السادسة مساءً دعونا الآن نلتقي بأحد المشجعين لنتعرف على الأرائهم السلام عليكم يا سيدي مساء الخير مساء النور من فضلك هل يمكنك أن تعرفنا بنفسك ما اسمك ومن أي كلية أنت؟ هاي اسمي وأنا من كلية الدراسات ما رأيك عن حدث الرياضة بين كلية في جامعة العلوم الإسلامية ماليزيا نحن فخورنا جدا بفريقنا وهذه البطولة توحد الطلاب وتعزز روح الرياضة في نفوسنا شكرا أفضل. مع السلامة وعلى. ومن المقرر أن يقام الحفل اختتام رسمي بعد المباراة النهائية حيث سيقوم رئيس شؤون الطلاب بتسليم كأس البطولة إلى الفريق الفائز أنا شهر القزيمي كنت معكم من أرض الملعب أعيد الكلمة الآن إلى زملاء في استوديو شكرا